السلام عليكم طلاب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله كل يكون بخير. طبعا عندنا خبر مفرح وكتاب رسمي، خليكم وياي بهذا الفيديو. بس قبل ما ابدا بالفيديو طلاب، اذا اول مرة تشوف قناتي وما مشترك بيها، شروحات صادق من العراق، اتمنى من عند اي طالب يشترك بيها ويفعل الجرس مال الاشعارات، يخليه على الكل، ويحط لنا لايك على هذا الفيديو تقدير لتعبي اللي جاي اتعبه وياكم. ما قصرت وياكم اول باول، واتحدى اي طالب يقول انه انت مقصر ويانا باي شيء. المهم خليكم وياي بهذا الفيديو، بس اذا ما مشترك اشترك، وخليك نروح هسه لقناتنا التليجرام. طبعا هنا عندنا هذا الكتاب الرسمي هنا. طبعا صباح الخير طلاب، هذا الكتاب الى اللي ما شافه، كتاب رسمي من ائتلاف قادرون الى وزير التربية للطلاب الراسبين. النائب حسن الحسناوي وجه هذا الكتاب إلى وسيلتقي قريبا بوزير التربية يتناقش. طبعا هذا كتاب إلى وزارة التربية بخصوص الطلاب اللي راسبين بثلاث مواد، يعني مود يمتحنون دور ثاني.